صباح الخير، كيفكم؟ اخباركم؟ ان شاء الله يا رب تكونوا منيحين. اليوم فطورنا اليوم العاشر. اليوم الفطور هو بذور الكتان. يلي ما بيعرفوا هيدا هو بذور الكتان. يلي بده لقطة شاشة. 3 معالق شاي طحنتن وحطيت عليهم 3 معالق لبن، هن هيان هون. 3 معالق لبن كبار، 3 معالق شاي صغار. هلا بنخلطهم، بنخلطهم هيك. بدي امسكهم بايدي التنتين. هلا بنخلطهم، وعنا الكبايتين المي هي هن. نعصر الليمون، وحدة هون ووحدة هون. طبعا هول عالريق، المي والكل اشي. عصرناهن وهلا حنشربهم. هذا كان فطور يوم العاشر، وهلا بناكلهم. طبعا اللبن من دون دسم. مع كبايتين مي. وهيدا السناك من بعد الافطار، هيدا لب بذر القرع، مين بيعرفه؟ هول هن. هيدا كان هو السناك مع كبايتين مي. دايما لازم يكون بعد كل وجبة كبايتين مي. هيدا اليوم العاشر، خلصنا السلسلة، والمسا بخبركن قدي نازلة، كم غرام، كم وقية، كم كيلو. المسا رح وزن حالي وخبركن. وهيدا كان السناك اليوم. أنا كتير بحب هيدا البذور مع السلطة. وهيدا غدا اليوم، اليوم العاشر من الحمية، ال10 أيام، خلصت السلسلة. الغدا هو سلق من الجنينة، والخضار كلها من الجنينة من عندي، الباذنجان كمان المخلل الباذنجان من الجنينة. فرمت السلق، غسلته، حطيت شوية زيت وتوم وحمسته، حطيت بس بهار أسود، شوية ملح مش كتير. السلطة ماني حاطط لها شي نهائيا، بس خضار. غير شكل، لأنه أنا حاطة هون زيت وملح وفلفل، بس هون ما عزت شي، وكم حبة بندورة عليهم. وبعد الغداء في كبايتين مي، ما ننسى. الباذنجان كتير طيب ودايب مثل الراحة. غير شكل. حبايب قلبي، جربوا السلق بس زيت وتوم وفلفل. وهلا السناك من بعد الغدا يلي هو خس وبيض. لانه اليوم كان عندي شغل كتير، وبعد ما خلصت كتير جوعانة، قلت لاخذ بروتين. الخس مشان اكل فيه بدال الخبز. okay okay، انتو معي؟ معي. غير شكل. قليت بيضتين، حطيت لهم معلقة زيت زيتون وشوية ملح مش أكتر. بعد كل وجبة في كاستين مي مع ليمونة. وهلا بالكم هيدا سناكنا اليوم. حبايب قلبي، هيدا العشاء اليوم 4 حبات دجاج جوانح، شوية سلطة، 2 بندورة صغار، كم حبة فاصوليا وفليفلة، مع كبايتين مي. هيدا عشانا لليوم. نزلت 2.5 كيلو خلال 10 ايام. اذا كل 10 ايام 2.5 كيلو، بالشهر بتنزلوا شي 7.5 كيلو. كتير منيح. انزلون على البطيء، احلى ما تنزلون بسرعة. هيدا تجربتي انا بال10 ايام، وبنصحكم تكفوا، ما توقفوا. بس كانت في دبانة عم بتروح بتجي على اكلي ما تاكلي اياهم. okay حبايب قلبي، هلا انا رح اتعشى. بحبكم كتير، ما تنسوني من like وال share وتفعلوا زر الجرس ليصلكم كل اشعار. وهلا بقلكم bye bye. اطيب شي بالجوانح. لما بتشيلون هيك ومقرمشين، غير شكل. هيك بس حطوهم تمكن تطلع لحالها اللحمة. غرام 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 غرام، وراها فليفلة بتجنن. هلا بقلكم تابعوني وتابعوا الوصفة، ومع ألف سلامة. إن شاء الله يا رب تنزلوا، بس انزلوا على البطيء، ما تنزلوا على السريع. كل شي بيجي بسرعة بروح بسرعة.